الله الرحمن الرحيم. بفضل ربنا سبحانه وتعالى بعد نجاح غسالة البطاطين ل 32 كيلو وغسالة البطاطين ل 20 كيلو، بفضل ربنا سبحانه وتعالى صنعنا غسالة البطاطين 60 كيلو. بفضل ربنا سبحانه وتعالى بتاخد 4 بطاطين دبل وبطانية رق واحد. بفضل الله محققة نجاح كبير بفضل ربنا سبحانه وتعالى. أداء، ثبات، بسم الله ما شاء الله، نظافة، جودة، محققة كل أنواع النجاح في الغسالة دي بفضل ربنا سبحانه وتعالى.